السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنكملو لي تيدي ديالنا باغيين على موقع www.exomarok.com. اليوم غادي نشوفو ا اي بي كما العادة، وهذه البارتي الرابعة البارتي الأخيرة في هذا ليكزيرسيس. هذا ليكزيرسيس درنا فيه ثلاثة البارتيات وهذه هي الرابعة الأخيرة. البارتي الفايتة وهي البارتي نيميرو 3 مونطرينا أن A plus B est une partie bornée. الوغ هاد البارتي هادي غنمونطريو A et B، يعني غادي نبداو ب A غنبينو ان سوب دو A plus B إيكال سوب دو A plus سوب دو B. اش غنخدمو؟ غادي نخدمو واحد الميثود ساهلة، تبع معايا. عندنا سوب دو A plus B، سي كوا سا سوب دو A plus B؟ يعني سوب، شكون هو السوبيريور؟ يعني لو بلو بيتيت ماجوري. الوغ لو بلو بيتيت ماجوري، وقلنا ان لو بلو بيتيت ماجوري اي اونيك، يعني انه نديرو اكزومبل، يعني ان عندنا هذه هي A بلس B، هذه هي القطعة A بلس B. قلنا ان لو ماجوري وهي اي عنصر يكون كبير على هذا كيتسمى ماجوري، ولكن سوب دو A بلس B وهو أصغر ماجوري. نقولوا أصغر ماجوري في هذا وهو هذا إكزومبل، نقولوا هنا أن هذا هو أصغر ماجوري، يعني أنه سوب دو A بلس B. سي تري بيان. الوغ دابا اش كنقولوا ان سوب دو A بلس B اي اونيك، وحيد. سي تري بيان. يعني إلا بينا أن سوب دو A بلس سوب دو B، إلا بينا أن سوب دو A بلس سوب دو بي بينهم أن سوب دو أ بلس سوب دو بي لي بلو بيتيت ماجوري، يعني أنه بينا أنه هو البلو بيتيت ماجوري حتى هو. وقلنا أن لو بلو بيتيت ماجوري أنه أونيك، يعني أن هذا كيساوي هذا. صافي، يعني إلا بينا أن هذا لو بلو بيتيت ماجوري يعني أنه أونيك، وحيد، يعني أنه كيساوي. صافي، هادشي اللي غادي نخدمو في هاد البارتي هادي. الوغ نمحيو هاد البارتي هادشي. الوغ نتمنى انكم فهمتوا لاش بغينا نوصلوا. الوغ هادشي اللي شرحت لكم هنايا نعاودو نكتبوه باش تفهموه مزيان. سوب، عندنا سوب ديال ا بلس بي اي لو بلو، كلشي متفق معايا، لو بلو بيتيت، لو بلو بيتيت دو ماجوري، لو بلو بيتيت ماجوري دو ا بلس بي. صافي. يعني انها الا كتبناها بصيغه رياضيه، يعني ان بوغ توت لي ابسيلون انفيريور ستريكتومون بوزيتيف il existe واحد اكس اللي هو في هذا المثال هو ا بلس بي صغيره appartenant à a بلس بي كبيره، طول كو سوب دو ا بلس بي موان لو ابسيلون اللي افترضنا، فكتولي اكس كبيره. صافي، كتولي اكس كبيره عليهم. الوغ باش نفهمو اكزاكتومون مزيان هادشي، يعني اشنو عندنا سوب دو ا بلس بي. سوب دو ا بلس بي اي لو بلو بوتيت دو ماجوري، يعني انه هذا ماجوري، يعني ان هذا كبير على اكس. صافي، ماجوري على اكس، ولكن هو لو بلو بوتيت، يعني الا كانت هي هذه ا بلس بي. صافي، باش نفهموها مزيان بالرسم. وقلنا لو ماجوري يعني هاد واحد القطعه من هادو، وعندنا هذه هي السوب ديال ا، هي اصغر ماجوري عندنا هنايا. الا نقصنا لها واحد الابسيلون اللي قلنا انها ستريكتومون بوزيتيف، يعني اي عنصر كما كان 0.001 ولا اي حاجه كانت، يعني هاد الابسيلون هادي يعني انه غتولي هادي الا نقصنا لها ابسيلون يعني غتولي هنايا اكزومبل، تولي هنايا يعني ما توليش سوب دو ا، يعني تقلب الاشاره، سي تري بيان. لان هذا هو اصغر قيمه، يعني الا زدتي قصي واحد شويه يولي صافي صغير، يعني تقلب الاشاره تولي اكس هي اللي كبيره. كما كنشوفوا ها الكونديسيون. فهمتوا الكونديسيون هذه؟ فهمتوا الكتابه الرياضيه؟ سي بيان، سي سامبل. خاصك غير هادشي ترسمو باش يبان لك مزيان. هنا يعني حنايا اش بغينا نمونطريو؟ بغينا نمونطريو سوب دو ا بلس سوب دو بي اي لو بلو بيتيت ماجوري. صافي، لو بلو بيتيت ماجوري، يعني ان خاصنا نبينو ان سوب نكتبوها هنايا، يعني خاصنا نمونطريو ان سوب دو ا بلس سوب دو بي
et le plus petit de majorité de A plus B. C'est très bien. يعني pour toutes les epsilon inférieures à il existe واحد x نسميوها حنا x0 ما عارفينش القيمه ديالها نديروها علامه استفهام لان هذه خصنا نجبدو ابارتونون ا يعني ان سوب نكتبوها هنايا سوب دو ا بلس سوب دو بي موان الابسيلون اكبر من يساوي x0 اللي ما عارفينش القيمه ديالها صافي نجبدو القيمه ديال هاد x0. الوغ اشنو عندنا في لو كونديسيون نكتبوها هنايا عندنا بوغ توت اشنو عندنا ا اي بي اون بارتي نون فيد اي بورني لانهم بورني نفس الحاجه اللي درنا يعني ا بارتونون ا كبيره يعني انها بورني يعني انها محصوره هاد ا صغيره يعني انها محصوره ما بين سوب ديال ا كبيره و سوب ديال بي عنف عفوا انفيريور ديال بي كبيره. هادشي راه درنا في كيستيون جوج اللي ما شافوش يشوفوا بالنسبه عاوتاني بوغ دو بي ابارتونون ا فإن هاد بي هادي محصورة ما بين سوب دو بي على سوب على انفيريور ديال بي هنا ا عفوا ا سي تري بيان. الوغ الا درنا هادي زائد هادي يعني شحال تعطينا يعني سوا نكتبوها هنايا سوا اكس ابارتونون ا بلس بي هاد اكس هادي هي اللي كنقولوا ان اكس اللي قلت لكم في البارتي الاولى هاد اكس هادي راه كتساوي ا صغيره زائد بي صغيره راه درناها يعني ان اكس محصوره ما بين هادي زائد هادي يعني ا زائد بي هي اكس يعني هادي زائد هادي سوب دو ا هادشي راه درناه بلس سوب داكشي علاش كنزربي سوب دو بي وهادي زائد هادي اللي مشافش الفيديو اللي فات يمشي يشوفو انفيريور دو ا بلس انف ديال بي ياك. وقلنا ان حيت محصوره يعني ان هاد العلاقه هادي كتقول انها بوغني داكشي اللي مونطرينا في الكيستيون فيه. اشنو عندنا هنايا عندنا ان سوب دو ا بلس سوب دو بي اللي عندنا هنا اللي بغينا مونطريو انها بعدا ماجوري يعني خاصنا نبينوها دابا انها لو بلو بيتيت ماجوري سي تري بيان يعني خاصنا نحصلوا على هاد لو كونديسيون هادي باش نبينوها انها لو بلو بيتيت ماجوري غنقولوا سوا واحد واحد الابسيلون انفيريور ا زيرو يعني اشنو قالك هنا بوغ توت لي ابسيلون اي انفيريور اي ستريكتومون بوزيتيف يعني كيما كان هاد الابسيلون هذا كان واحد كان جوج كان اربعه كان خمسه يعني يكون موجب يعني ان هذا عندنا انه موجب يعني الا قسمناه على جوج كيبقى موجب صافي. نديرو بالنسبه ل نديرو بالنسبه ل بالنسبه لهاد لي كونديسيون هادي يعني الوغ كتبوها هنايا الوغ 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 بوغ كتبوها هكا pour le epsilon sur 2 est positif يعني انه بوزيتيف يعني قسمنا على جوج راه تبقى كما هي يعني راه موجبه صافي. يعني الا كان هنا 5 قسمتيه على جوج يعطيك موجبه واحد قسمتيه على جوج كيبقى موجب يعني الا كان هذا الابسيلون موجب يبقى موجب صافي. نكملو الكونديسيون ديال il existe واحد ا زيرو بالنسبه ل ا حنا كندرسو دابا بالنسبه ل ا بالنسبه لهاد الكونديسيون هاد الكونديسيون هادي ا صغيره يلا يعني ابارتونون ا الا قلنا دابا كندرسو بالنسبه بحال قلتي السوب ديال ا بوحدها صافي السوب ديال ا يعني ان السوب ديال ا هو لو بلو بيتيت ماجوري في ا صافي يعني نكتبوها على هاد الشكل الكونديسيون هادي صافي يعني طولك نكتبو حنا هاد الكونديسيون هادي طولك سوب دو ا سوب دو ا ناقص لو ابسيلون سور 2 اللي افترضنا هنايا اي انفيريور ايكال ا زيرو صافي. دابا حنا كندرسو بحال قلتي السوب دو ا كعادي هي السوب دو ا كنمونطريوها حنا كتبناها بشكل رياضي انها لي بلو بيتيت ماجوري بالنسبه للسوب دو ا سي تري بيان. دابا نشوفو السوب دو بي غنكتبو السوب دو بي باش نفهمو شنو كنكتبو غنكتبو عاوتاني السوب دو بي il existe واحد بي زيرو نسميوها بي زيرو ابارتونون ا بي طولك سوب دو بي الا نقصنا لواحد الابسيلون سيغ دو غادي يولي هاد هادي هاد بي هادي صغيره عليها بي زيرو صغيره عليها سي تري بيان. دابا الا درنا جمع هذا زائد هذا اشنو غادي يعطينا الوغ سوب دو ا زائد سوب دو بي سوب دو بي صافي هذا زائد هذا يعني كيعطيك هذا زائد هذا يعني هذا زائد هذا
يعني ناقص إبسيلون سور دو، ناقص إبسيلون سور دو كتساوي لنا ناقص الإبسيلون. صافي، يعني هذا زائد هذا، هذا زائد هذا، يعني غتعطيك ناقص الإبسيلون. سي تري بيان. انفيريور إيكال أ زيرو زائد بي زيرو، أ زيرو زائد بي زيرو. سي تري بيان. واش هاد لي كونديسيون هادي استنتجناها ولا ما استنتجناهاش؟ هاهي احنا لقيناها. صافي، يعني ان اكس زيرو، يعني ان هذا كتساوي اكس زيرو اللي افترضنا في الاول. حنا لقينا اكس زيرو، حنا لقينا القيمه، دونك كتبوها له هنايا. دونك باش البروف يفهم شنو كنديرو، دونك سوب دو ا بلس سوب دو بي اي لو بلي le plus petite le plus petite de majorité de majorant pas de majorant le plus petit de majorant on doit appeler ce ça fait دي او نكتبو هنا دي او. دونك قلنا ان لو بلي بيتيت ماجوري يعني السوب ديال واحد الحاجه انها اونيك وحيده، وحنا لقينا جوج قيم، لقينا ان هاد لو بلي بيتيت ولقينا ان السوب دو ا بلس بي اي بلي بيتيت، حتى هادي حتى هي بلي بيتيت، يعني انها ايكال. دونك ايكال صافي، يعني انها اونيك، يعني ان السوب دو ا بلس بي ايكال سوب دو A plus سوب دو B. سي تري بيان. بالنسبة حنا استنتجنا هاد الكيسيون بالنسبة للسؤال بي نفس الحاجة. نتمنى انكم خدمتوا السؤال بي. حنا نبداو دابا الشرح ديالو من الديبار. الوغ اشنو عندنا؟ لي انفيري دو ا بلس بي، يعني ان الا كان عندنا واحد القطعه كما العاده ا بلس بي نزادو شويه. الوغ شكون هو التعريف ديال لو انفيريور؟ هو لو بلي غران اليمون دو مينيموم عفوا، هادو هما لو مينيموم. الوغ هادو لو مينيموم يعني هو لو بلي غران، هو اكبر مينيموم عندنا. صافي، اكبر مينيموم عندنا يعني هكا ماشي بحال قلتي ماشي هكا بلس لانفيني. اكبر مينيموم عندنا هو كتمشي هكا حتى لهذا، هذا هو اكبر مينيموم عندنا، كنسميوه لو انف ديال ا بلس بي. سي تري بيان. الوغ الا بينا ان حتى هذا هو لو بلي غون مينيموم عندنا، يعني الا بينا السوب دو ا بلس سوب عفوا لو انف الا بينا ان لو انف دو ا بلس لو انف دو بي حتى هو لو بلي، حتى هو في هذا البوان هذا حتى هو لو بلي غون مينيموم عندنا، يعني انه قلنا ان لو انفيريور كيكون لو بلي غون لو بلي غون دو مينيموم عندنا كيكون اونيك واحد، يعني ان الا كانوا ان كان هذا لو بلي غون، هذا بلي غون مينيموم عندنا، وإلا كان حتى هذا لو بلي غون مينيموم عندنا فانه اونيك، يعني ان هذا كيساوي هادشي. هادشي غادي نخدمو في هاد البارتي. نحيو هاد البارتي هادي باش نبداو الشرح ديالنا دابا، لان هادشي راه شرحنا. الوغ كتبوا هنايا من يعني انف انف دو ا بلس بي، هذا عارفينو انه كتبوا هنايا لو بلي بيتيت لو بلي غون عفوا لو بلي غون إليمون بلو غون دو دو مينون c'est très bien. Le plus grand mineur. Ça va? Mineur. Donc, c'est mineur. C'est très bien. يعني أنه le plus grand mineur يعني أنه كيتكتب على شكل est positif. عندنا le epsilon strictement positif. Il existe واحد x appartenant à A plus B dans lequel le انف دو ا بلس بي بلس هنا بلس ابسيلون سي هذا اكبر يساوي اكس. سي تري بيان. علاش نعاودو نفهموها؟ الوغ عندنا حنايا هذا هو ا بلس بي. سي تري بيان. عندنا هادو هما لو مينيموم ياك، لو بلو بيتيت مينيموم هو انفيريور، يعني هذا هو لو انف دو ا بلس بي. صافي، لو انف دو ا حنا دابا كندرسو انف دو ا بلس بي بلس بي، يعني الا زدنا له غير واحد هنا، واحد شويه زدناه هنايا، يعني الا زدنا غير واحد
واحد الإبسيلون هنايا، يعني غادي يولي الداخل ديال أ بي، يعني il existe كاين واحد العنصر، كاين واحد العنصر ماشي pour tout هنايا، راه il existe كاين واحد العنصر اللي غادي يكون كبر منه هنايا، هو اللي غادي يكون هنايا بحال قلتي، هو اللي غادي يكون صغير عليه عفوا، اللي غادي يكون هنايا ها صغير عليه، اللي غادي نسميوه إكس، يعني كاين واحد العنصر غادي يكون صغير عليه، صافي. هادشي اللي طبقناه هنايا، نحيو هاد البارتي ونكملو. الوغ حناش بغينا نمونطريو، يعني بغينا نمونطريو أن هادي هي لو بلو، يعني نمحيو هاد البارتي ونبينو أن هادي هي سوب، عفوا لو انف دو أ بلس انف دو بي، بينا نبينو أنه المينيرو، يعني خاصنا تكون هنا سوب، يعني تحقق هاد لو كونديسيون، عاد كنقولو أنه انف عفوا انف دو أ انف دو بي، هنا هذا ما عارفينوش نديروها كعلامة استفهام، وهاد اكس هذا ما عارفينوش نسميوه اكس زيرو، وهذا اكس زيرو. الوغ باش نعرفوه كيف ما العادة، عندنا ان اكس محصور ما بين في البارتي الاولى اش بينا ان اكس محصور ما بين لو سوب دو ا بلس سوب دو بي. حنا بعدا ما نديرو بهاد القيمة هادي، حنا بغينا غير لو انف، يعني لو انف دو ا بلس لو انف دو بي، هادشي راه مونطريناه دو بي، هنا دو ا وهنا دو بي، صافي. هادشي راه مونطرينا، يعني ان لو انف دو ا بلس لو انف دو بي يمينوري، عاودي يمينوري، يعني انهم صغورى، يعني ان اكس عندها صغورى. ودابا نبينو انها لو بلو غرون، هي اكبر مينوري عندنا في هاد الحالة. باش نبينو ان اكبر مينوري نديرو كيما درنا في البارتي الاولى، سوا واحد الابسيلون انفيريور ا زيرو، يا الوغ الوغ راه كاين واحد العنصر مقسوم على جوج، يعني الا كان هذا موجب قسمناه على جوج يبقى ستريكتومون بوزيتيف. il existe دابا حنا كنحطوا لو كونديسيون ديال بحال قلتي ديال لو انف دو ا، هادو لو كونديسيون ديال لو انف دو ا انه لي بلو غرون مينوري، هادي دابا لو بلو غرون مينوري ديال انف دو ا اللي كنحطو هنايا لو كونديسيون ديالو، يعني ا زيرو ابارتونون ا طول كو بحال هكا لو انف، هادشي خاص يجيكم بحال الماء، انف دو ا بلس لو إبسيلون سور دو اللي افترضنا هنايا أكبر أو يساوي أ زيرو، ياك سوبيريور إيكال أ زيرو، سي تخي بيان. وبالنسبة لو أنف ديال بي نحطو لو كونديسيون ديالو il existe واحد بي صغيرة كتنتمي لبي، طول كو أنف دو بي على ميتساج ستيلو بلس إبسيلون سور دو أكبر يساوي بي زيرو، سي تخي بيان. يعني حنا حطينا انف دو بي وانف لو كونديسيون ديالها، اش نديرو هادي زائد هادي، صافي. يعني انها نكتبو هنايا دونك لو انف هادي زائد هادي، لو انف دو ا بلس لو انف دو بي، هنا ا كبيرة باش ما نخربقوش، ا كبيرة هنايا بلس لو انف دو بي، الا زدنا هادي زائد هادي يعني زائد لو إبسيلون أكبر أو يساوي أ زيرو بلس بي زيرو. حنا حطنا لو كونديسيون اللي عندنا، حنا برهنا على هاد البارتي هادي، يعني أن هادي اش كتساوي لنا، كتساوي لنا إكس زيرو، إكس زيرو اللي افترضنا هنايا إكس زيرو، صافي. حنا حطينا الكونديسيون ديالنا، اش كنقولو في التالي، دونك نكتبوها هنايا، دونك لو ان لو انفيريور دو أ بلس لو انفيريور دو بي، اشنو هما نستنتجنا من هاد العلاقة انهم لي اي لو بلو بيتيت اي، نكتبو هنا اي لو بلو غون لو بلو غون غون دو مينوري ولا ماجوري، مينورون bien, le plus grand minéraux, c'est très bien, donc du c'est bon, on a du de A plus de B égale inférieur de A plus. سي تري بيان. الوغ بيت القصيد من هاد الثمانية هادو هو ان لو بلو غرون دو مينوري اي اونيك، يعني واحد، الا لقيتي
واحد أنه لي بلي غون دو مينوري ولقيتي واحد آخر حتى هو بلي غون مينوري فإنهم إيكال، فإنهم كيتساووا لأنه يونيك واحد. حتى بالنسبة للماجوري هادو أول حاجة. ثاني حاجة خاص تعرف تكتب له كونديسيون رياضية بحال هكا. إلا كانت بالنسبة للمينوري لو بلو غون مينوري يعني أن لو ان بلس هذا هو اللي بغينا نبينو، خاصو يكون هنايا بلس هنايا بلس واحد الإبسيلون لي ستريكتومون بوزيتيف. اي يعني انه يوجد واحد العنصر اكس هنا، واحد العنصر كيزيد واحد العنصر اكس اللي اللي انفيريور على هذا الشيء اللي كتبنا هنايا بالنسبه لهذا المينوري. بالنسبه للماجوري العكس، خاصو يكون هنا موان وخاصو يكون هذا انفيريور على هذا ولا سوبيريور على هذا، يعني غادي يكون هذا من هذا، يعني غادي يكون هكا اكبر انفيريور، يعني انا تكون هو سيب ديال ا بلس سيب دو بي موان لو إبسيلون اي انفيريور ايكال لو اكس زيرو. اما بالنسبه للمينوري لو انف ديال ا بلس لو انف ديال بي بلس لو إبسيلون اي سيبيريور ايكال لو اكس زيرو. سي تري بيان. نتمنى انكم فهمتوا هاد الكونديسيون. نتلاقاو في تمرين جديد ان شاء الله. صيفطوا لنا في الباج فيسبوك اكزو ماروك، كتبوا اكزو ماروك في اليوتيوب في الفيسبوك غتخرج لكم، او صيفطوها في الباج فيسبوك، صيفطوا لنا لو تيدي باش اننا نحاولوا اننا نخدموهم بار فيديو. نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم.